وكنا هضرنا على مسألة أخرى. دونك هضرنا على المساحة، كيفية حساب مساحة حيز محصور بين واحد المنحنى وواحد المستقيم دلتا. بون غادي نرجع نهضرو على واحد المسألة أخرى كما قلت ديال التكامل. مثلا المكاملة في الحالة مثلا هنايا، ولا ما نسمي بالتكامل المكاملة بالترتيب. ناخدو التمرين 5 للسلسلة باش تبان لنا السلسلة. غناخدو التمرين 5 هو هنايا، وهنا غنحاول نكتبو داكشي اللي كنقولو هنا. دونك إذا التمرين 5 من السلسلة، المطلوب هنا هو بين أن واحد على واحد زائد إكس أس 2 محصورة ما بين واحد على جوج إكس أس 2 و واحد على إكس أس 2. هذا لكل إكس أكبر من واحد، لكل إكس أكبر من واحد، يعني ينتمي من مجال واحد بلس لانفيني. إذا نبدأ بتناقم المعطيات اللي عندي هنايا. دونك عندنا التمرين الأول، التمرين 5 بلوتو هو الأول في هاد الحصة هادي. دوك التمرين 5 عندنا اف دي اكس مضاعف دي اكس كتساوي كمعطى. دونك اف اكس تساوي لينا واحد على واحد زائد اكس أس 2. إذا قلنا السؤال الأول مطلوب هنا هو لنبين أن واحد على جوج إكس أس 2 فهو أصغر من أو يساوي واحد على واحد زائد إكس أس 2 هو أصغر من أو يساوي واحد على إكس أس 2. دابا هنا هضرنا على لكل إكس من المجال، لكل إكس من المجال واحد بلس لانفيني. إذا واحد نكتبو المجال بهذا الشكل. إذا واحد بلس لانفيني. إذا هاد واحد بلس لانفيني مهمة هنايا، علاش؟ لأن لو كنت باش نضربو أس 2 ردوا البال بأنه إلا كنا ما بين صفر وواحد ماشي بحال كنا ما بين واحد بلس لانفيني، ماشي بحال كنا في هاد المجال. أس 2 راه كتقلب المقارنة ديال الأعداد كتقلب. بون نبداو نبداو بشي طرف هنا من الأطراف، يبداو سواء بالطرف الأول مثلا هذا هاد الجهة، أو لا نبداو بالطرف الآخر بحال بالنسبة للبرهان. إلا قلنا ناخدو أحد الأطراف نبرهنو عليهم كطريقة من الطرق ديال البرهان. إذا مثلا ناخدو العملية الأولى لنبين أن مثلا الطرف الأول ناخدو هذا نيت، إذا واحد على واحد زائد إكس أس 2 أصغر من واحد على إكس أس 2. طبعا لكل إكس ينتمي إلى المجال واحد بلس لانفيني، لكل إكس ينتمي إلى المجال واحد بلس لانفيني. إذا هنايا غادي ناخدو البداية ديال التعبير. ممكن نمشيو بالتكافؤات المتوالية. غنلقاو بأن طبعا إكس أس 2 نلقاو بأن هاد العبارة هادي تكافئ
إذا tout à fait نرجع السطر نتاع tout à fait مسألة واضحة دونك تكافؤ. إذا غادي نقلبو هاد الطرف ونقلبو هاد الطرف هذا. دونك إلا قلبنا واحد الطرف كيتقلب الطرف الآخر وكيتقلب معها الرمز، يعني غنلقاو بأن واحد زائد إكس أس 2 أكبر من أو يساوي بلاصة أصغر من. وباش تبان لكم القضية غندير بحال هذا، نجيب هذا هنا نخدم عليه. دونك قلنا غنقلبو هاد الطرف، يعني غتولي هنايا واحد زائد إكس أس 2 هي اللي غتولي عندي بلاصة هاد المقلوب هذا غيمشي، غتولي هنايا أكبر من. دونك الرمز غيتقلب، دونك أكبر من أو يساوي، أكبر من أو يساوي نفس الشيء غيطرا هنا، هو يتقلب غيولي إكس أس 2 إكس أس 2. دونك واحد زائد إكس أس 2 هي أكبر من أو يساوي إكس أس 2. دونك السطر الموالي غنختزلو إكس أس 2 من هاد الطرف ومن هاد الطرف، يعني بحال نقلت هاد إكس أس 2 اللي كاينة هنايا ديبلاسيتها وجبتها لهاد الطرف، يعني غتولي إكس أس 2 ناقص إكس أس 2 هي صفر. إذا غيبقى عندي فقط كنتيجة، دونك غتبقى عندي تحيد إكس أس 2 من هنا وتحيد إكس أس 2 من هنا، تبقى عندي واحد أكبر من أو يساوي صفر. وهاد العبارة الأخيرة هي عبارة صحيحة، وهذه العبارة نقول هذا وهذا صحيح، وهذا وهذا صحيح. إذن ها هي عندي التكافؤ حسب طريقة البرهان أو مبدأ البرهان بالتكافؤات المتوالية. دونك عندنا هاد العبارة الأولانية كاع صحيحة، لأن عندي هذه صحيحة تكافئ هذه صحيحة تكافئ هذه صحيحة، وبالتالي النتيجة الأولى إذن النتيجة الأولى التي سنخرج بها هي هذه، أنه واحد على واحد زائد إكس أس 2 أصغر من واحد على إكس أس 2 لكل إكس. طبعا كنقولها دائما لكل إكس من مجال واحد بلس لانفيني. غادي نمشي نشوف الطرف الآخر. دونك هذه النتيجة الأولى كنديرها بين قوسين رقم واحد. إذا هذه النتيجة الأولى، ونفس الشيء سنقوم بالنسبة للنتيجة الثانية لنبين أن الطرف الموالي هو اللي فيه واحد على 2 إكس أس 2 أصغر من أو يساوي واحد على واحد زائد إكس أس 2. هذا بالنسبة لهذه غادي نحاول ناخد نبدأ من نفس الطريقة، نعتمد نفس المبدأ التكافؤات المتوالية، ونبدأ من هذه ونبقى غادي حتى نوصل لواحد النتيجة اللي هي دائما صحيحة. أو ممكن نعتبرو نبداو من المعطى اللي عطاونا مثلا هنايا معطى إضافي، لأن إكس ينتمي إلى واحد بلس لانفيني. لكل إكس من واحد بلس لانفيني عندنا غادي نزيدها هنا لكل إكس من المجال واحد بلس لانفيني. لدينا إذا حيت كنقولو لكل إكس من واحد بلس لانفيني عندنا، دوك شنو ممكن نقولو هنايا؟ عندنا إكس، طبعا إكس أكبر من أو يساوي صفر. هادي لا نقاش فيها. إكس أكبر من أو يساوي واحد، بالأحرى إكس أكبر من أو يساوي واحد. يعني أن إكس أس 2 أكبر من أو يساوي واحد. إذن
غادي نزيدو إكس أس 2 في كل طرف هنا وفي الطرف هذا، وغنفصلو على نتيجة. دونك إكس أس 2 غنزيدو إكس أس 2 هنايا أكبر من أو يساوي، وفي الطرف الآخر غتكون عندي إكس أس 2 زائد 1، ومنه غنولي الطرف ديال جوج إكس أس 2 أكبر من 1 زائد إكس أس 2، أكبر من 1 زائد إكس أس 2. إذا بقى لي مرحلة أخيرة هي ندير المقلوب واحد على كلشي. هنا عندنا التكافؤات، هادي تكافئ هادي تكافئ هادي تكافئ هادي، حتى النتيجة النهائية اللي وصلت لها دابا هي أنا واحد على المقلوب ديال الطرف كما قلت سابقا. المقلوب غيغير الترتيب، ندير واحد على 2 إكس أس 2 غتولي بلاصة هنايا أكبر من، غيولي عندنا أصغر من أو يساوي 1 على إكس أس 2 زائد 1. هذه النتيجة الأخيرة. وبالتالي إذن هذه النتيجة نقدر نسميها رقم 2، رقم 2 والعلاقة 2 بين قوسين. هذه من 1 و 2 نستنتج. لاحظوا معايا عندي النتيجة الأولى هي 0، النتيجة الثانية ها هي حتى هي مضرب 0. إذا من 1 و 2 نستنتج بأن عندنا لكل إكس من المجال، ومن 1 و 2 نستنتج أنه لكل إكس من المجال 1 + انفيني، لكل إكس من المجال 1 + انفيني لدينا نحط النتيجة اللي بغينا في هذا السؤال. دابا دونك هي النتيجة ديال السؤال الأول. دونك دابا الاستغلال ديال هاد النتيجة هادي غنشوفوه في السؤال الثاني. استنتج تأطيران للتكامل ديال الدالة F. استنتج تأطيران للتكامل E. دونك عندنا التكامل ديال E اللي هو من 1 ل 2 ديال 1 على 1 زائد إكس أس 2 دي إكس اللي هي F دو إكس هنايا F دو إكس. دونك السؤال الثاني نستنتج تأطيران لتكامل دونك E اللي هو ما بين 1 إذا التكامل هنا بغينا ما بين 1 طبعا بين التكامل ما بين 1 ل 2 ياك، دونك 1 ل 2 ديال اف دي اكس. بون التكامل هذا باش نحسبوه غنستغلو نتيجة ديال السؤال السابق. دونك عندنا هاد المتفاوتات ها هي، يعني هنايا غادي نحط حسب قانون ولا واحد القاعدة ديال التكامل والترتيب، أن الترتيب مثلا كانت عندنا، شوفوا معايا، إذا كانت عندنا اف صغر أكبر بحال المهم صغر من جي مثلا، ف أو صغر من أو يساوي،
نو شوز باش ندخل في الإطار ديال التمارين. دوكا صغرنا يساوي فالتكامل ديال اف كيكون صغر من التكامل ديال جي، يعني الترتيب ولا التكامل يتوافق مع الترتيب، ما غيتغيرش الترتيب، غيبقى هو يعني مثلا في هذه الحالة كما قلت لكم إلا عندنا اف صغر من جي فهذا يعني أن اف أصغر أو من أو يساوي طبعا جي، التكامل ديال جي. دونك هادي كقاعدة غنحاول نطبقها في هاد الحالة هادي. يعني عندي هاد المتفاوتات هادو، عندي هاد الطرف وهاد الطرف، غندخلو عليهم التكامل ونشوفو شحال غتساوي لينا. دونك غادي تكون لينا إذا غندخلو التكامل على جميع أطراف هاته ولا هاته المتفاوتات. دونك غيكون عندنا تكامل ديال هاد الطرف، التكامل ديال الطرف غناخدو هنايا. دونك التكامل ها هو أصغر من التكامل ديال هاد الطرف، أصغر من التكامل ديال هاد الطرف. تكامل هنايا دائما غيبقى لي المحدات ديال التكامل عندي من واحد حتى لجوج. دونك من واحد لجوج، وحتى هنايا عفوا حتى هنايا من واحد لجوج. نفس الشيء هنايا من واحد لجوج، وما نساوش هنايا كنديرو ديد اكس. دونك دي اكس في أطراف المجال، دونك هنا دي اكس، وهنا حتى هو دي اكس، حتى هنايا دي اكس. إذا هنايا بغيخصنا التكامل ديال كل طرف على حدة، خصني التكامل ديال هاد واحد هذا إكس أس 2 دي إكس شحال كتساوي، والتكامل ديال واحد على جوج إكس أس 2 دي إكس شحال كتساوي، باش نستنتج هنايا التكامل ديال إف دو إكس اللي هو إي. دونك بما أن التكامل، وكنبدا بهذا التكامل ديال واحد على إكس أس 2 دي إكس فهو يساوي. دونك إلا بغينا الدالة الأصلية ديال واحد على إكس أس 2 غترجعو للقواعد ديال الدالة الأصلية، غتلقاوها هي ناقص واحد على إكس. دونك شنو كنديرو؟ كنشد ديك الدالة الأصلية وكنديروها في الداخل ديال المعقوفات كما سأوضح الآن. دونك كنشدو المعقوفة ها هي نورمالي كروشي، كندخلو ليها الدالة الأصلية اللي قلنا هي ناقص واحد على إكس وما بين واحد لجوج. دونك غتكون كتساوي لينا، غندير معقوفات نفس الشيء. دونك كنعوض كما كنديرو دايما، كناخدو هاد التعبير اللي كيكون هنايا وكنعوضو من الفوق لتحت. دونك ها هو ناقص واحد على إكس، غنعوضو بالقيمة الأولانية اللي كاينة في الفوق اللي هي جوج، دونك غنحطها بلاصة إكس هي، ثم تكون عندنا ناقص. هاد ناقص هادي ديال القاعدة كنشدو تاني نفس التعبير اللي عندنا اللي هو ناقص واحد على إكس، ها هو كنعوضو تاني إكس بالواحد وكنشوفو شحال غيعطينا. دونك بالواحد و هاد المعقوفات هادو دونك يساوي. إذا عندنا ناقص واحد على جوج ناقص واحد هي زائد واحد، إذا غتعطينا ناقص واحد على جوج زائد واحد، ناقص واحد على جوج زائد واحد اللي هي واحد على اثنان على جوج. بون هذا التكامل ديال واحد على إكس أس 2. دونك نفس الشيء غنديرو التكامل الخاص ب واحد على اثنان إكس أس 2. دونك غادي نجيو للسطر الموالي.
تكامل ل نقربوهم. إذا تكامل لواحد على 2 إكس أس 2 دي إكس غيكون كيساوي لنا دونك نفس الشيء قلت، يعني ممكن نستعمل نخرج هاد واحد على جوج برا، غتبقى لي واحد على إكس أس 2 باش نبسط المسألة ونستغل نتيجة السؤال السابق. دونك قلنا هاد التكامل هذا غادي نخرجو منه هاد واحد على جوج، واحد على جوج غتخرج لبرا هنايا، غادي تكون عندنا واحد على اثنان، واحد على اثنان مضروبة في التكامل. هاد التكامل هذا راه كي حسبتو هو نيت هذا لقيت فيه واحد على جوج، دونك غتولي عندي واحد على جوج مضروبة في واحد على جوج، دونك واحد على اثنان دونك مضروب في واحد على اثنان اللي هي واحد على أربعة. دونك دابا عندي كلشي الأطراف حسبتهم. إذا غادي نرجع للتكامل ديالي، هذا التكامل ونعوض كل حاجة بالقيمة ديالها. بما أن عندنا هادشي فإن وكنحطو هاد التكامل قلت لكم كل حاجة بالقيمة ديالها. دونك هذا فيه واحد على جوج، ها هي واحد على اثنين، هذا فيه لقينا فيه واحد على ربعة، دونك نمشيو ندير واحد على ربعة، وكيبقى لي هذا اللي في الوسط هو اللي كنسموه حنايا اللي هو التكامل ديالنا إي، اللي هو إي. دونك وبالتالي راح نحصلو على واحد تأطير كما هو مكتوب في هذا السؤال هنايا، تأطير للتكامل إي ما بين التكامل هذا ما بين واحد لجوج ديال واحد على واحد زائد إكس أس 2 دي إكس، يعني التكامل ديال هاد الدالة اف دو إكس. دونك هادي المسألة فيما يخص التكامل والترتيب، التكامل والترتيب. دونك هادي النتيجة ديال هاد التمرين السؤال الأخير. دونك كنشوفو تمرين آخر. دونك التمرين مثلا غادي نشوف بعض الأمثلة فقط. مثلا السؤال الأول في تمرين 6 هو نفس الشيء الآخرين، يعني مكاين حتى شي اختلاف في هاد الشي. دونك غندير السؤال الأول تمرين 6. طالب مني قارن تكاملين إي و جي في كل حالة من الحالات التالية دون حساب. يعني منحتاجش نحسب تكامل إي شحال كيساوي وتكامل جي شحال كيساوي باش نقول راه إي كبر من جي ولا إي صغر من جي. دونك خصني نخدم فقط غير الخاصية اللي قلت من قبل ديال التكامل والترتيب، اللي قلنا على التكامل والترتيب. قلنا واخا ندير تذكير ثاني، قلنا الا كانت عندنا اف صغر من الجي ولا كبر من الجي بحال وجينا نهضروا على الانتيغرال على التكامل دخلنا عليهم، راه غيبقى نفس الترتيب كاين بين التكامل ديال اف غيبقى صغر من التكامل ديال جي. التكامل ديال اف اللي دخلنا عليهم غيكون دائما اصغر من التكامل ديال جي. وكذا كعلاقة بين التكامل والترتيب، غيبقى الترتيب هو الصغر يعني صغر، كانت كبرى غتبقى كبر. بون نرجعو للتمرين ديالنا. بين التكامل الاولاني عندنا بغينا نقارنو، دونك من نقارن وكنبدا بالمعطيات الاولى. من نقارن التكاملين، دونك هنا عاطيني اي كيتساوي تكامل بين صفر لواحد ديال اكس اكسبونونسيال ناقص اكس، دونك تكامل ما بين صفر حتى الواحد نتاع اكس ثم اكسبونونسيال ناقص اكس، اكسبونونسيال ناقص اكس، دونك اكسبونونسيال ناقص اكس ديد اكس. ها هو التكامل اي والتكامل جي فهو يساوي، دونك نحتفظ بنفس طرفي المجال، دونك بين صفر وواحد، غير الدالة غادي تختلف على هادي، الدالة غتختلف على هادي. هنا غادي يكون عندي تكامل، هنا غيكون فيه جذر اكس، جذر اكس
اكسبونونسيال ناقص اكس. دونك حنا التكاملات ولا المعطيات ديال السؤال هما عندي، غنبدا من شي حاجه اللي خصني نقارن بيناتهم اللي معروفه عندي، المقارنه بيناتهم. دونك اول حاجه كنت قلت واحد الملاحظه ديك الساعه بانه الا كنا ما بين صفر وواحد راه ماشي بحال الا كنا ما بين واحد بلوس انفيني. الا عقلتو على التمرين 5 قلتها في الاول، نفس الشيء هنايا راه ردوا البال حنا كاينين بين صفر وواحد، وماشي بحال هذه اللي فيها بين واحد بلوس انفيني. شوفوا الفكره كيفاش غتكون. نتو قلت لكم قارنوا ليا فقط غير هذا الجذر اكس هذا بوحدو مع اكس دونك اغلبيه كلشي غادي يقول بان اكس اكبر من جذر اكس. لا بلوبار ديالكم غادي يقول عندنا اكس اكبر من جذر اكس، ولكن هذا راه صحيح كنا في المجال واحد بلوس لانفيني. واحد بلوس لانفيني الا خدينا عنصرين قيمتين، قيمه مثلا ل اكس في المجال واحد بلوس لانفيني، مثلا خديتي 4 حطيتي اكس كتساوي 4 غتلقى بان جذر 4 صغر من من 4. جذر 4 هي 2 اصغر من 4 صحيحه. ولكن حيت كاين حنا في المجال بين صفر وواحد فهنا راه ما عندناش هاد العباره صحيحه، راه عندنا العكس ديالها اللي كاين. لان هنا بين صفر وواحد الا خديتي مثلا 1/4 اكس كتساوي 1/4 غتعطيكم الجذر ديال 1/4 اكبر من 1/4، حيت جذر 1/4 هي 1/2 اللي هي 0.5 و 1/4 راه هي 0.25. دونك راه 1/2 اكبر من 1/4. اذا ردوا البال لقيت واش كنكونوا في هاد الاطراف ديال المجال بين 0 و 1 ماشي بحال كنا ما بين 1 بلس انفيني، كاين اختلاف. بون دونك غادي نصحى هذا نكتبو هكا. دونك عندنا هاد العباره هادي دابا صحيحه في هاد المجال. دونك هادي كاع نكتبها لكل اكس من المجال صفر واحد مغلق، ما عندنا حتى مشكل. صفر واحد هاد المجال هذا صفر واحد عندنا النتيجة هذه. إذا غندخل التكامل عليهم كاملين كلا الطرفين. إذا كما قلنا غادي ندخلو التكامل اللي هو بين صفر وواحد على كلا الطرفين. غادي ناخد هذه ندخل بها ماشي مشكل، ندير ندخل هذا التكامل. بون دونك هنا عندنا غادي نحطو جذر اكس. دونك تكامل جذر اكس ديد اكس. قلنا الرمز ديال اكبر من، يعني الترتيب ما كيتغيرش، دونك غتخلي اكبر من يساوي اكبر من يساوي تكامل ديال اكس ديد اكس. اولا قبل كاع ممكن وي قبل خصنا نضربو في هاد الاكسبونونسيال عاد ندخلو التكامل. دونك الاكسبونونسيال ناقص اكس بمعنى الاكسبونونسيال ناقص اكس اكبر من صفر، غنضربو في اكسبونونسيال ناقص اكس في كلا الطرفين. دونك غتبقى عندي جذر اكس اكسبونونسيال اكس، حيت اكسبونونسيال دونك كبر ديما من صفر، واخا كاع يكون عندنا هنايا اكسبونونسيال ناقص اكس. دونك اكسبونونسيال ناقص اكس اكبر دائما من اكبر قطعا من صفر موجب قطعا. غنضربو فيه في هاد الطرف ونضربو فيه في هاد الطرف هذا. دونك نحصلو على جذر مربع اكسبونونسيال ناقص اكس اكبر من او يساوي اكس اكسبونونسيال ناقص اكس. ماتنون غادي نديرو ما فيها باس نديرو بين قوسين التعديل ديال هادي بين قوسين، لان الاكسبونونسيال ناقص اكس اكبر من الصفر. اكبر من الصفر.
اكسبونونسيال ناقص اكس أكبر من الصفر لأن اكسبونونسيال ناقص اكس أكبر قطعا من الصفر. إذا غنكملو غندخلو التكامل على هاد المتفاوتة هادي. دونك غنشد المتفاوتة كما هي وكندخل على التكامل من هنا ومن هنا نفس التكامل بين صفر وواحد. دونك غنلقاو هاد التكامل هذا أكبر من أو يساوي التكامل اللي عندنا هنا. إكس يعني أن إي. دونك إي هو هذا و جي هو هذا. داكشي اللي عندي في المعطيات غنكتبو. دونك بلاصة هذا غنحطو جي وبلاصة هذا غنحطو إي. دونك أكبر من أو يساوي إي. دونك هذا هو المقارنة ديال هاد التكاملين. دونك راه نفس الطريقة يمكن اتباعها لمقارنة التكامل اللي كاين في السؤال الثاني، ونفس الشيء بالنسبة للسؤال الثالث. راه نفس الفكرة ونفس المبدأ. فقط نشيرو بأنه نعرفو شي حاجة العبارة اللي هي صحيحة دائما. مثلا إكس أس 2 و 2 إكس ناقص 1 في المجال مقارنة ما بين إكس أس 2 و 2 إكس ناقص 1 في المجال ناقص 1 0. وكذلك معرفة ديال الإشارة ديال كوس إكس. إذا ضربنا في كوس إكس هنا وضربوه في الطرف الآخر كيما درنا في الإكسبونونسيال ديال ناقص إكس، نعرفو الإشارة ديالو كيف داير في هذا المجال هذا، واش موجب أو لا سالب. نفس الشيء هنايا غادي نقارنو ما بين إكس أس 2 وما بين إكس، ونقولو بأن إكس أس 2 أكبر من إكس في هذا المجال ما بين 1 و 2، ونضربو من بعد في الإكسبونونسيال كلا الطرفين وندخلو التكامل كيما درنا في هاد المراحل اللي درناها بنفس الطريقة نفس المسألة. بلا ما نطولو في الحساب ونطولو في الأمور نمشيو للأمور اللي هي مهمة. دونك باين أن قالوا لنا باين أن التكامل ما بين دونك نفس المبدأ تاني هنا كاع المتفاوتات هادو اللي كاين في تمرين 7 غنخدموهم تاني بالمكاملة والترتيب أو التكامل والترتيب. يعني خصني نبين بأن التكامل أو داك التعبير اللي عندي مثلا هنايا الداخل ديال التكامل راه محصور ما بين شي حاجة وشي حاجة، ومن بعد ندخل عليهم التكامل من ناقص 1 حتى ل1. فمثلا نعطيكم فكرة، ناخد هذاك الأولاني نيت بحال أي وحدة خديناها الأولى ولا الثانية ولا الثالثة راه كلهم كيتخدمو بنفس الطريقة. دونك ناخدو شي حاجة معرفتش شكون اللي غناخدو، واخا ناخدو الأولى والثانية والثالثة والرابعة غادي تصاوبوهم وتجيبو تصيفطوهم ليا في مايكروسوفت تيمز. وفي الأولى كفكرة فقط تاخدو فكرة هنا. دونك تمرين 7. التمرين 7 دوك هنايا مطلوب هنايا تحديد أو نبين أن التكامل من ناقص 1 ل1. دونك هنايا 1 صغر من أو يساوي تكامل من ناقص 1 ل1 اللي هي طبعا 1 على إكس أس 2 هذا على إكس أس 2 زائد 1 إذا إكس صغر من أو يساوي 2. تقريبا هذا راه كيدخل لنا بحال لونيت، راه بينا بأن 1 على دونك غادي ناخد إكس أس 2 ونخدم على التكامل ديالو ولا التأطير ديالو بليتو التأطير. دونك عندنا لكل إكس
من المجال اللي عندي هنا هو ما بين ناقص واحد لواحد. ناخد المجال ناقص واحد واحد عفوا. إذا ما بين ناقص واحد واحد عندنا إكس، عندنا إكس أس اثنان. قبل كاع ما ندخلو على إكس أس اثنان، عندنا إكس محصورة ما بين في المجال ناقص واحد واحد، مجال ناخدو كاع مغلق. دونك ها هو عندنا كيما قلنا إكس محصور ما بين ناقص واحد وواحد. هذه النتيجة ديال هذا المعطى هذا. ثم إذا جينا نرفعو أس اثنان غنلقاو بأن أس اثنان غيكون محصور ما بين، دونك نرفعو أس اثنان لهذا إذا أس اثنان هنايا غتكون إكس أس اثنان محصورة ما بين واحد أس اثنان، وهنايا غيكون عندي صفر. هنايا صفر حيت كما كتعرفو ميمكنش نديرو أس اثنان ديال واحد الطرف ديال متفاوتة فيها واحد الطرف سالب والطرف الآخر موجب، ولكن كنفككوها إلى جزئين. كنقول إلا كان إكس محصور بين صفر وواحد ها شنو عندي، ولا كان إكس محصور بين ناقص واحد وصفر ها شنو عندي، وكنستنتج في النهاية التأطير ديال إكس أس اثنان. يعني كنرفع الطرفين أس اثنان، وراك هاد الأمور هادو راه شفتوهم من جذع مشترك الدرس ديال الترتيب دي ار. دونك راه التأطير هنا غيكون ما بين صفر، التأطير غيكون هنا إكس أس اثنان محصور ما بين صفر وواحد. هذه العملية الأولى أو المرحلة الأولى فيما يخص التأطير. غنزيدو دابا هاد الواحد هذا، نزيدو هاد واحد. غنكبر هذه باش تبان لكم. فوالا وقلنا غنزيدو واحد، ومن بعد نديرو مقلوب، عاد من بعد ندخلو التكامل. هادشي غنديرو، غنزيدو واحد كلا الطرفين. درنا عندنا المتفاوتة ديالنا هي هادي باش تبان لكم الفكرة. فإلا زدنا واحد هنايا غتكون إكس أس اثنان زائد واحد، ولا زدنا واحد هنايا غتكون واحد زائد واحد اللي هو جوج، ولا زدنا واحد هنايا غتعطينا واحد زائد صفر اللي هي واحد. الآن وصلنا للمرحلة ديال المقلوب. دونك غنديرو مقلوب ديال هاد المتفاوتة. قلنا لكم فاش كنديرو المقلوب فكيتقلبو، يعني في هاد الحالة ممكن تقلب غير الطرفين، نجيب جوج لهاد الجهة كتولي واحد على اثنان، هاهي، وواحد غتمشي لهاد الجهة تولي واحد على واحد اللي هي واحد، وهنايا غيكون عندي واحد على طبعا إكس أس اثنان هاهي زائد واحد. دونك هي واحد على إكس أس اثنان زائد واحد محصورة ما بين واحد على جوج وواحد. إذا كنتيجة دابا وصلنا لآخر مرحلة هي ندخلو التكامل. ندخلو داك التكامل ونشوفو شنو غادي يعطينا كنتيجة. دونك كندخلو التكامل على كلا الطرفين ولا على جميع الأطراف ديال سواء الطرف ولا الطرف حتى هذا في الوسط. دونك يعطينا دونك غنحطها بهذا الرمز. دونك انا مازال ما بديت بوالو. دونك غنخلي واحد على اثنان كما هي، وغنخلي أصغر من يساوي كما هو باش نبين لكم فقط الفكرة كيف دايرة. هي التكامل هنايا نفس الشيء غنخلي واحد. دونك قلنا هاد التكامل هذا هو اللي غادي ندخلو على جميع الأطراف اللي عندي هنايا.
نضطر انني نحيد هذا كله ونخلي هاد التكامل هذا نخدم به. بون قلنا التكامل غندخلو على هذا، ها هو دونك التكامل ديال 1/2، تكامل 1/2 دي إكس أصغر من أو يساوي تكامل 1/(x+2) زائد 1 دي إكس، ثم أصغر من أو يساوي دائما تكامل ديال 1 دي إكس. لاحظوا معايا شنو درت، راه دخلت التكامل ما بين ناقص 1 لواحد على هاد الطرف وعلى هاد الطرف وعلى هاد الطرف، وحصلت على هاد النتيجة هادي. ودابا غادي ندوز للأصلية، ولا بما أن كل واحد فيهم غنحسبوه بما أن التكامل عندنا ديال معروف بالنسبة لي التكامل ديال واحد راه باين، ولكن باش نوضح كاع الأمور مزيان ليكم غنحسبو. دونك التكامل، هاد التكامل هذا علاش كنهضر، ديال 1 زائد إكس، دونك هذا كيساوي لنا الأصلية ديال 1 هي إكس، غناخدو الأصلية ديال 1 هي إكس، كندخلوها للمعطوفات و كنعوضو الأطراف ديال المجال. إذا الأصلية قلنا هي إكس، ها هي كندخلوها للمعطوفات وكنعوضو بأطراف المجال من ناقص 1 بلوتو من 1 لناقص 1 من فوق لتحت. بون غتساوي لنا إذا 1 ناقص ديال القاعدة ثم نعوضو بناقص 1، إذا كتساوي لنا 1 ناقص ناقص 1 اللي هي 2. دونك التكامل الأول اللي كاين في الطرف هذا عطانا 2، ها هو هذا علاش كنهضر، ها هو كاع بالأحمر، عطانا النتيجة ديالو كتساوي 2. الآن مطلوب هو حساب التكامل ديال 1/2 ديال إكس، ممكن نستنتجوه بنفس الطريقة. دونك هو غندخلو عليه مباشرة. قلنا التكامل ديال 1/2 ديال إكس، وكنديرو كاع بلا المغاير باش يبان لكم. دونك ناخدو هذا بالزراب باش هذا هكا، نديرو هنا نيت. بون التكامل ديال 1/2 ديال إكس، دونك هاد 1/2 ممكن نخرجوها برا، عدد ممكن نخرجوها برا كونستونت. دونك ها عطينا، دونك هاد 1/2 غتخرج برا كلها لهنا، غتعطينا هنايا التكامل غيبقى هنايا 1. وبما أن التكامل ديال 1 في هاد المجال هذا اللي عطاونا بناقص 1 لواحد حسبناه عطانا 2، دونك غتعطينا 1/2 مضروبة في 1 مضروبة في 2، 1/2 هنا 2 بلوتو مضروب في 2. دونك غادي نختزلو 2 مع 2 غتبقى ليا 1. دونك فوالا أطراف ديال متفاوتة عندي، متفاوتتين. عندنا الأطراف حسبناهم، هادي عطاتنا 1 وهادي عطاتنا 2، وهاد التكامل غيبقى في الوسط. دونك غادي نجي نديرو بالتالي ولا فإن، دونك فإن هي هادي غنعوضها بالقيمة ديالها اللي هي 2، وهادي غنعوضها بالقيمة ديالها اللي هي 1. بون هادشي هو اللي عندنا في هاد الحالة الأولى ولا السؤال الأول، لأن مطلوب نبينو أن التكامل محصور ما بين 1 و 2، وحنا بينا بأنه محصور ما بين 1 و 2 بدون حساب هاد التكامل هذا اللي كاين هنا في الوسط، حسبنا غير الأطراف. دونك نفس الطريقة ديرو فيما يخص ديال سينوس إكس على إكس، نفس الشيء. يكفي تعرفوا مثلا بأن السينوس راه محصور بين ناقص 1 و 1، وتخدموا على التكامل
اولا هنايا نفس الشيء بالنسبه لواحد على اكسبونسيال اكس أس 2 نخدمو تاني الافكار كاع اللي كتعرفوها، سواء اكسبونسيال اكس انه موجب ولا انا اكس أس 2 عندنا محصور ولا كبر في هذا المجال، غتأثروا في هذا المجال بين ان اكس محصور ما بين صفر و جوج. اذا اكس أس 2 غيكون محصور بين صفر و 4 وديروا لها الاكسبونسيال وتقلبوها وديروا التكامل من بعد. ونفس الشيء هادي نيت، هادي غتاخدو اكس كاين بين جوج و 4 وديروا أس 2 وتنقصوا منها واحد ياك ودخلوا عليهم الان، وديك الساعة غادي يبان لكم واحد متفاوتة ولا دوبل انيغاليتي متفاوتتين. هاد المتفاوتتان تدخلوا عليهم ديك الساعة التكامل وتحسبوا التكامل ديال كل طرف. هاد الطرف هذا يخرج لكم فيه جوج الى 3، الطرف الاخر يخرج فيه جوج الى 3 زائد جوج الى 5. دونك هذه هي الفكرة المبدئية كيفاش كنخدمو هاد المقارنة ديال التكامل و كيفاش كنأثرو تكاملين. وكنشوفو كما عندنا شي سؤال كاين شي حاجة هنايا. rejoindre ok donc tout bon على اي استمروا 8 عندنا تحقق من ان اكس أس 3 على 1 زائد اكس أس 2 يساوي اكس ناقص 1 على ناقص اكس على 1 زائد اكس أس 2. دونك في 8 هنايا عندنا نردو على السيتيالي. دونك في 8 هنا مطلوب فقط نردو البال مثلا واحد المقام باش نلقى هادي. وبالنسبه لهاد التكامل ما يجيش شي واحد يجي يحسبو مباشره لان غادي يكونوا بعض المشاكل، ولكن ممكن تستغل النتيجه ديال السؤال السابق، نستغل النتيجه التفكيك هذا اللي عطاوني هنا نستغلو باش نبين ولا باش نحسب هاد التكامل هذا. هذه مساله مزيان نشيرو ليها. دوكا نشوفو التمرين الثاني، تمرين 8. وكما قلت راه بقاو لينا بعض الاسئله في التمرين 7، هذوك راه عطيتكم فكره كيفاش كنخدمو بهم، ولكن مزيان تستمروا تشتغلوا عليهم وتصيفطوهم ليا في الكونفرساسيون في المنصه ديال مايكروسوفت تيمز باش نناقشوهم اكثر ونشوفوا كيفاش كنجاوبوا عليهم. والاجابات ديالكم الا كان فيها شي اشكال ولا شي حاجه غادي نطوروا مازال الامور ونناقشوها بشكل افضل. اي دونك 8 هنايا السؤال الاول تحقق ان دونك عطاوني هنايا واحد العبارة ولا واحد التعبير مطلوب مني نبينو ولا نفيريفي نتحقق من ان هذا التعبير كيساوي دونك اكس أس 3 مقسوم على 1 زائد اكس أس 2. اذا التعبير هذا يساوي اكس ناقص اكس مقسوم على 1 زائد اكس أس 2. اذا هذا التعبير هذا باش نبينوه ونتحققوا منه قلنا يكفي نطلقوا من هذا الطرف نوحدوا المقام. المهم غادي نبدا من هذا الطرف. دونك هذه كتساوي واحد المقام، دونك ما نساوش المقام ديال اكس هنايا راه فيه واحد، المقام ديال اكس راه فيها واحد ناقص اكس على 1 زائد اكس أس 2 هي. اذا هنا حيت قلنا فيه واحد غادي نضربوه في 1 زائد اكس أس 2. هذا المقام هذا هو الموحد، دونك غنضربو في هذا هنايا ها هي ونضربو فيه الفوق ها هي. دونك بقى ليا دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نشر هاد اكس هادي على هذا ثم على هذا ونستنتج النتيجة ديالي.
إذا إكس في واحد تساوي إكس، و إكس في إكس أس اثنان غتعطينا إكس أس ثلاثة. دونك نتسناو ندير هكا، ندير قوس، ونديرو إكس في واحد هي إكس. فوالا دونك غادي المقام الموحد هو عندي، غنجمع كلشي تحت واحد المقام. دونك كيعطيني كنتيجة كيساوي هنا يساوي، غيولي كلشي هادشي تحت واحد المقام. إذا تعطينا إكس، دونك هادي غادي ندير ناقص إكس، كلشي تحت واحد المقام، تحيد هذا. دونك غنختار دو إكس مع ناقص إكس، غتبقى لي إكس أس ثلاثة على واحد زائد إكس أس اثنان. دونك هادي عملية باينة، ماشي شي حاجة بدي صعيبة كاع. دونك هي إكس أس ثلاثة، دونك غتبقى لي النتيجة المطلوبة ها هي عندي، وبالتالي هاد العبارة راه صحيحة. ندير بيان فيريفي. فوالا دونك ومنه النتيجة هي هادي، إكس أس ثلاثة على واحد زائد إكس أس اثنان كيساوي إكس ناقص واحد على واحد زائد إكس أس اثنان. فوالا النتيجة ديالنا. بون دابا استنتج قيمة التكامل. نستنتج قيمة التكامل اللي عطاونا. فوالا دونك بغينا نستنتجو قيمة التكامل اللي عطاونا هما. دونك غنحطو التكامل ديالنا دائما. دونك التكامل ديال هاد ليميت ديال هاد التعبير، التكامل ديال هاد التعبير دونك هي انتغرال ما بين، دونك التكامل ما بين شحال هنايا، ما بين صفر واحد دي إكس. إذا كتساوي قلنا هاد التكامل هذا باش نخدموه، دونك غنشدو هاد التكامل، غنعوضو إكس أس ثلاثة، عفوا غنشدو هاد التكامل وغنعوضو إكس أس ثلاثة هادي اللي كاينة هنا، غنحيدوها ونعوضوها بالتفكيك ديالها اللي هو إكس ناقص إكس على واحد زائد إكس أس اثنان. هاهي دونك ماتنو غنمشيو نحسبو الأصلية ديال كل واحدة فيهم، أو نفرقو عليهم التكامل حسب الخطانية ديال التكامل. هنايا الخاصية خطانية التكامل كتعطيني الحق نقول مثلا هذا التكامل هذا ها هو، فهو يساوي التكامل ديال هاد إكس بوحدها ناقص تكامل، عفوا ناقص تكامل ديال هاد التعبير هذا. هكاك منساش هنا ديال إكس. دونك فوالا خطانية التكامل كتعطيني الحق نفرق داك التكامل على هاد التعبير اللي عندي. دونك التكامل ديال إكس هو ناقص تكامل ديال إكس على واحد زائد إكس أس اثنان. دونك غنمشيو نشوفو الدالة الأصلية ديال كل وحدة فيهم. دونك الدالة الأصلية، دونك هادشي فايت هدرنا عليه. قلنا الدالة الأصلية ديال إكس راه باينة، دونك غادي ناخدها مباشرة نديرها في المعقوفة اللي هي إكس أس اثنان على اثنان. إذا هاد الدالة الأصلية ديال إكس، ثم ناقص الدالة الأصلية ديال إكس على واحد زائد إكس أس اثنان. واخا هادي غادي نمشي نفصل فيها شي شوية، واخا باش كاع تكون باينة لكم غنفصل فيها شي شوية ومن عليك ندير تذكير ديال علاش عندي هادي. قلنا هي ديال إكس. دونك أول حاجة هو هنايا غادي نمشي نفكر في القواعد اللي فيهم الكسر اللي فيهم المقام. القواعد ديال الدالة الأصلية اللي فيهم المقام، من بين القواعد اللي عندنا هي ديال أو بريم. لاحظوا غادي ندير تذكير هنايا. دونك أو بريم على أو بريم على أو، فالأصلية ديال هذه قلنا هي
ln قيمة مطلقة ل u. طبعا ln ديال قيمة مطلقة ل u. غنديرو قيمة مطلقة ل u. إذا كمرحلة أولى باش نطبق هاد القاعدة هادي خصني نشوف هاد المقام هذا اللي لتحت، هاد واحد زائد إكس أس 2، واش الاشتقاق ديالو هو اللي كاين في الفوق، واش هو هذا ولا لا. يعني إلا درت اشتقاق ديال واحد زائد إكس أس 2 فهو غيعطينا شحال، غيعطينا دونك واحد هي زيرو، واشتقاق إكس أس 2 هي جوج إكس، إذا غتعطينا جوج إكس في الفوق. ولكن حنا معندناش جوج إكس، عندنا غير إكس. إذا شنو غادي ندير؟ غادي خصني نضرب في جوج ونقسم عليها. دونك غادي نضرب في جوج، نديرها كاع بالمغاير أحمر مثلا، دونك غنضرب في جوج هنايا ونقسم عليها، حيت كنقول بلي نقسم عليها. دونك ها هي باتجي هنايا، نديرها هنا جوج بالمغاير، جوج في هادشي. هاي دونك هاد جوج هادي اللي ضربت عليها وقسمت عليها، علاش درت هادشي؟ درتها باش تبان لي هاد جوج اكس اللي هي الاشتقاق ديال واحد زائد اكس أس 2. اما هاد جوج هادي اللي كاينه هنا غنخرجها برا هادي لهاد الجهه باش تولي عندي واحد على 2. اذا شوفوا معايا في المرحله الاولانيه شنو غنكون عندي. غنخرج هاد جوج هادي برا، من هنا غادي تشيل هادشي، إذا هي واحد على 2. وبنفس الشيء غنخليها بلون أحمر باش تبان عندكم. ها هي زدت، وهنايا هاد جوج إكس هادي غنعتبرها هي واحد زائد إكس أس 2 بريم. هاي واحد زائد إكس أس 2 بريم. يعني شوفوا هادي راه كتشبه القاعدة أو بريم على أو، تشبه القاعدة هادي اللي عندي هنا. راه ممكن نرد البال بأن هادي خصني نستغل فيها القاعدة ديال الأصلية ديال أو بريم على أو، وكادي نديرها نأطرها كاع، نأطر القاعدة باش تبان لكم. ولا ندير هاد السطور هادو هنايا، ممكن تعطينا صورة بيساج هنايا نديروها باش تبان. بون هاي القاعدة لكم ديال أو بريم على أو، وكنستغلو ليها ln ديال قيمة مطلقة ل. إذا غادي يكون عندي كمرحلة أخرى غيكون عندي التكامل، وغادي ندير يساوي التكامل، غيولي التكامل اللي كنحسب أنا أصلا هو غادي نجيبو كاع من هنا. دونك هاد التكامل هذا غيولي كيساوي، إذا الأصلية ديال الأولانية راه حسبناها، دونك غادي ننسى هذا كله باش نحط كلشي في الصورة. إذا ناقص واحد على 2، إذا هادي راه دابا عرفت الأصلية ديالها كي غتكون، كنحيدها وندخلها المعقوفات بالأصلية ديالها. إذا معقوفات نشغل اللون الأسود طبعا. إذا معقوفات، إذا قلنا أو بريم، شوفو أو بريم على أو غتعطينا قيمة إلين ديال القيمة المطلقة ل أو. دونك في هاد الحالة تعطينا إلين القيمة المطلقة ديال واحد زائد إكس أس 2. دونك غادي نكتب القيمة المطلقة لواحد زائد إكس أس 2. في هاد الحالة واحد زائد إكس أس 2 راه دائما أكبر من الصفر، دونك ممكن تخلص من ديك المعقوفات وبدون أي مشاكل. القيمة المطلقة بلوتو، نحيد القيمة المطلقة بدون أي إشكالات. يعني ممكن هنا ندير غير الان بين قوسين واحد زائد إكس أس 2، نفس الشيء ما كاين حتى إشكال، حيت واحد زائد إكس أس 2 موجب قطعا على المجال، أو موجب قطعا على آخر تو تونتي، بالخصوص على المجال اللي خدامين فيه في التمرين هنايا بالنسبة للتكامل بين صفر لواحد، بين صفر لواحد. بون
كما قلت دونك ندير صراحة خصنا نديرو هنايا الأطراف ديال المجال بالنسبة للمعقوفات. دونك غنأجوتي الأطراف ديال المجال دونك ما بين صفر وواحد. نفس الشيء في الأخرى في كلهم. دونك هي نفس الشيء هنا يكون صفر وواحد، وهذه حتى هي خصنا نديروها بين صفر وواحد أطراف المجال باش نعرفو ديك الساعة نعوضو بين صفر والواحد. بون يعني ساليت مع هذه المرحلة ديال الدالة الأصلية. ممكن كذلك ندخل كلشي تحت واحد المعقوفة، نجمع كلشي في واحد المعقوفة بحيث نكتبو إكس أس 2 على 2 ناقص واحد على 2 إلين ندير واحد زائد إكس أس 2، وندير معقوفة كبيرة وندير فيها بين صفر وواحد ونحسب. أو لو ممكن نحسب هادي بوحدها ناقص واحد على جوج فهادي بوحدها، وراه بحال نفس الشيء عطينا نفس النتيجة. غير هادي كملاحظة لبعض العناصر اللي مكيفهموش هاد المسألة هادي. دونك ممكن نديرها كما قلت لكم في واحد المعقوفة كبيرة، ممكن نعوض. دونك غادي نبدا التعويض انا مباشرة نخليها كما هي نعوض. دونك هي واحد أس 2. دونك دائما التعويض راه نشير بهذه المرة الأخيرة راه دائما كنبداو من الفوق للتحت وكنديرو ناقص بيناتهم، يعني كنشد هاد التعبير هذا ها هو كنحطوه وكنعوضو. دونك هذا التعبير الأولاني كنعوضو بالقيمة الأولى اللي هي واحد، ها هي، ثم ناقص كنفتح تاني قوس كنحط هاد التعبير ها هو كنعوض بالقيمة الأخرى اللي لتحت اللي هي الزيرو. من بعد ما كنسالي المهم ساليت مع المعقوفة كنسدها ندوز المعقوفة الأخرى ناقص واحد على 2 وندير تاني المعقوفة الثانية علاش خدام اللي هي لن قلنا غادي نردوها أقواس واحد زائد واحد أس 2 واحد أس 2 ها هي ناقص لن واحد زائد صفر أس 2. أنا هنا عطيت كلشي بالتفصيل غير باش تفهموا هاد المسألة هادي مزيان. غنجي نعوض كل حاجة بالقيمة ديالها. إذا واحد أس 2 على واحد على 2 هي واحد على 2 دونك هادي مفيها حتى إشكال. ناقص صفر دونك هادي صفر هاد القيمة هادي ديال صفر، ثم ناقص واحد على 2 عامل لي. إذا هنا إلين و 2 حيت واحد زائد واحد 2 ناقص إلين ديال واحد اللي هي صفر إلين واحد تساوي صفر. إذا غتبقى ليا ناقص واحد على 2 إلين 2. إذا هذه النتيجة ديال هذا التكامل، النتيجة النهائية لهذا التكامل اللي كاين في هذا التمرين 8. تمرين 9 التمرين التاسع مطلوب نفس الشيء. دونك نتحققوا من واحد العبارة أو واحد التعبير. دونك واحد على واحد زائد إكسبونسيال إكس يساوي واحد ناقص إكسبونسيال إكس على واحد زائد إكسبونسيال إكس. نعم عندنا هنا مطلوب في هذا التكامل هذا نلقاو نشوفو السؤال الثاني. نعم السؤال الثاني نلقاو التكامل ديال بين صفر لواحد ديال واحد زائد واحد إكسبونسيال إكس. دونك نفس المبدأ نفس الفكرة ولكن ماشي مشكل في نديرو. التمرين التاسع التمرين التاسع التمرين 9. السؤال الأول تحقق أن دونك غادي نتحقق مباشرة باش ربحنا الوقت. دونك لدينا ندخل على السؤال. دونك السؤال الأول غندخل عليه مباشرة على واحد ناقص. دونك كما قلنا غنبداو من الطرف السهل اللي هو هذا واحد ناقص إكسبونسيال إكس على واحد زائد إكسبونسيال إكس. غادي فقط يكفي أنني واحد المقام. إذا واحد ناقص إكسبونسيال إكس إكسبونسيال إكس دونك ندير هكا إكسبونسيال إكس على واحد ناقص إكسبونسيال إكس نفس الشيء هي تساوي. إذا قلنا نوحدو المقام يعني نضربو هذه فيها واحد على واحد واحد على واحد ها هي باش كتبان لكم واحد على واحد ناقص إكسبونسيال إكس مقسوم على واحد ناقص إكسبونسيال إكس
إذا غادي نمشيو نضربو هذا، غنضربو في واحد ناقص إكسبونونسيال إكس كله، وكتولي عندي هنايا واحد ناقص إكسبونونسيال إكس، والفوق نفس الشيء غتولي واحد في واحد ناقص إكسبونونسيال إكس، إذا هي واحد ناقص إكسبونونسيال إكس. دونك عندنا المقام موحد هو واحد ناقص إكسبونونسيال إكس، غنجمعو كلشي في نفس المقام. إذا غنجمعو كلشي في نفس المقام غتعطيني يساوي، غتعطينا إذا قوس واحد ناقص إكسبونونسيال إكس، ها هي ناقص غادي نديرو هكا إكسبونونسيال إكس ثم مقسوم على واحد ناقص إكسبونونسيال إكس. فوالا. دونك هذا تعطيني كنتيجة، ونختزلو بالإكسبونونسيال إكس. دونك تعطينا هنايا بلوتو، عفوا هنايا خاصنا نديرو بلوس هنايا بلوس، دونك مرديتش نبان المعطيات، دونك هنايا عندي فيه بلوس ها هو. دونك واحد زائد إكسبونونسيال إكس كلهم، من بعد غادي نختزلو بالإكسبونونسيال إكس، عندنا زائد إكسبونونسيال إكس ناقص إكسبونونسيال إكس. دونك غادي نختزلو غيعطيني واحد، دونك واحد على واحد زائد إكسبونونسيال إكس، واحد زائد إكسبونونسيال إكس. وهذه النتيجة اللي لقاوهما من هذا السؤال. هو مين نبداو من اليمين ونحط النتيجة ديالي. إذا واحد ناقص هذا بلوتو عندنا واحد على واحد زائد إكسبونونسيال إكس فهو يساوي واحد ناقص إكسبونونسيال إكس على واحد زائد إكسبونونسيال إكس. هذه النتيجة ديال السؤال الأول. السؤال الثاني المطلوب هو استنتاج قيمة التكامل. استنتاج قيمة التكامل. دونك نفس الشيء غادي نمشي مباشرة ندخل التكامل نبدا نحسب فيه. دا يعطيني دونك دائما التكامل ما كيكونش معرف الا كانت الدالة متصلة. دونك هاد الأمور عرفناهم وكنقولوهم دائما بأن التكامل ديال مثلا هاد الدالة ونفس الشيء الدالة اللي قبل نفس الشيء الدالة اللي قبلنا جميع الدوال. دونك باش تكون هاد التكامل معرف خصها الدالة هادي مثلا هاد واحد زائد واحد على إكسبونونسيال إكس، هاد الدالة هادي اللي كتاخد إكس كتعطي الصورة ديالو هي واحد على واحد زائد إكسبونونسيال إكس، فكنقولو بأنها متصلة عن مجال صفر واحد. إذا كنجي نهضر على التكامل من بعد، يعني كل دالة متصلة تقبل دالة أصلية. إذا ميمكنش نجي نحسب غير هكاك، ولكن الأمور كتكون معقدة. ضروري نشيرو القواعد ونشيرو الأمور اللي هي ضرورية تكون. دونك هنايا غير أنا كنبغي نركز أولا على التطبيقات. تعرفوا كيفاش نحسبوا التكامل، تعرفوا كيفاش نطبقوا الدوال الأصلية، وهاد الأمور راه مهمين خص هادو يتضبطوا ضروري بالنسبة للاستمرارية في الفقرات الموالية ديال الدرس. إذا استنتاج قيمة التكامل اللي عندي ما بين صفر لواحد. دونك ناخد الترميز اللي عندي في السابق، دونك نستغل هاد الترميز هذا اللي عندي هنا نافع عليه هنايا في التكامل اللي جاي. إذا التكامل واحد طبعا على واحد زائد إكسبونونسيال إكس، إكسبونونسيال إكس إكسبونونسيال إكس. نجيبها لهنا. دونك التعبير هذا أول حاجة غنديروها كما قلنا، غنحيدو هاد التعبير هذا كاين في الوسط التكامل، غنحيدوه ونعوضوه بالتعبير اللي كيساوي. دونك عندنا هذا مشى نحيدوه ونحطو بلاصتو هاد التعبير هذا اللي كيساوي. عفوا هنا عندنا واحد ناقص واحد، واحد ناقص هنا
إذا كنتيجة غتعطينا واحد تكامل الدالة الأصلية ديال واحد غنحسبوها ناقص الدالة الأصلية ديال هادي، أولا نديرو خطانية التكامل نفس الشيء. إذا هنايا غنديرها مباشرة نشرح الوقت. دونك أهم معقوفة هي الأصلية ديال إكس، الأصلية ديال واحد هي إكس، والأصلية ديال هادي غنطبقو عليها نفس الفكرة اللي كنا هضرنا عليها، أو بريم على أو، ها هي أو بريم على أو، فالأصلية ديالها هي ألان قيمة مطلقة ل أو. دونك نجيو نشوفو واش عندنا الحق نهضرو بعدا على هاديك ولا لا. إلا جينا نشوفو واحد زائد إكسبونونسيال إكس الاشتقاق ديالها، واحد زائد إكسبونونسيال إكس الاشتقاق ديالها هو إكسبونونسيال إكس، هاد الاشتقاق ديال واحد هو صفر، والاشتقاق ديال إكسبونونسيال إكس هو إكسبونونسيال إكس. إذا كمرحلة أولى فعندنا الحق أننا نقولو بأن التكامل أو لا بأن الدالة الأصلية ديال هادي، أو كمرحلة أولى بأن البسط يمثل الاشتقاق ديال المقام، وبالتالي فالأصلية ديال هاد الدالة هادي اللي عندي هنايا ديال إكسبونونسيال إكس على واحد زائد إكسبونونسيال إكس غتكون هي ln، غادي نكتبها هنايا ناقص ln القيمة مطلقة لواحد زائد إكسبونونسيال إكس، ولكن أنا غادي نكتبها غير هكا دير واحد زائد إكسبونونسيال إكس غنديرها بين قوسين كما قلت سابقا. عندي التعبير كنعرفو موجب راه موجب قطعا، ممكن نحيد ديك القيمة المطلقة وما كاين حتى إشكال، دونك أنا حيدت القيمة المطلقة. دونك حيت عندي واحد زائد إكسبونونسيال إكس، إكسبونونسيال إكس دائما أكبر قطعا من صفر، ولا زدنا ليها واحد راه غتبقى أكبر قطعا من الصفر. إذا راه معرفة بالنسبة لهاد القيمة هادي، معرفة بالنسبة للآلان. إذا ممكن نخدمو مباشرة. دونك هاهي المعقوفة ديالنا، غناخدو هاد المعقوفة نزيدو ليها المحدات اللي عندنا بين صفر وواحد. دونك هاهي بين صفر وواحد، دونك صفر هي الواحد، نفس الشيء كما كنقول دايما غادي نعوض من فوق لتحت، نفتح قوس يساوي فوق قوس هاد هادي هنا هنا ثم ناقص نفس الشيء نفتح قوس. إذا نعوضو أول حاجة بالواحد، هاهي إكسبونونسيال طبعا ديال واحد، هنايا من بعد غنعوضو بالزيرو، هنا إكسبونونسيال زيرو. إذا غننتقلو لكل حاجة نعطيها القيمة ديالها. إذا غتعطيني في الحالة في الحد الأول هنايا غيكون عندي واحد ناقص ln واحد زائد أو ناقص، ثم الحد الثاني صفر غتحيد، ناقص مع ناقص غتولي زائد ln واحد زائد واحد، حيت أنا إكسبونونسيال زيرو هي واحد، إذا هي ln ديال جوج. دونك غادي نكتب هاد المسألة هادي كان واحد ناقص ln هي، ثم ناقص مع ناقص قلنا تولي زائد ln ديال جوج. فوالا النتيجة ديال هاد السؤال هذا من التمرين التاسع. إذا هادو أمور كاينين في الجزء الأول من ديك السلسلة. المهم هادو الأمور ناقشناهم. الآن غادي نكمل الإطار اللي وقفت عند الحساب ديال المساحات، وخدمنا التمرين على الشراكة تطبيق حساب المساحة. عطيتكم الخاصية مثلا المساحة ديال حيز محصور بين سي دي اف يعني منحنى دالة اف ومحور الأفاصيل. عطيتكم خاصية ديال الحيز محصور بين منحنى ديال الدالة اف و هذا ومستقيم معرف المعادلة ديالو y كتساوي مثلا اكس زائد بي. طبعا ونفس الشيء مساحة ديال الحيز محصور بين منحنيي سي دي اف و سي دو جي. نعم، والمستقيمات طبعا دائما كيكون عندنا مستقيمات بالمعادلة x كتساوي a و x يساوي b. فالمهم على أي هذه عطيتكم الخاصية الحصة الماضية. دابا غادي نستمر في الإطار ديال التمارين التطبيقية.
خدمت 8/10 بينا كل شيء الأسئلة اللي فيه بينا بأن أش كبيرة دالة أصلية هنايا لدالة أش صغيرة، بينا هاد التكامل، خدمنا مكمل الأجزاء، ناقشنا هاد المسألة هادي. الآن غادي نمشي نشوف التمرين الآخر، تمرين 11 مثلا. ممكن ناخد تمرين 11 واخا ناخد تمرين 11 واخا هو كيتشاب مع التمرين السابق. عندنا مستقيم هنايا إكغيك هنايا كتساوي إكس، هنا عندنا إكغيك كتساوي إكس ناقص واحد، إذا تقريبا نفس المبدأ نفس الفكرة. على أي ممكن ناخد تمرين 11 كيما واخا نشوفو واش عندنا شي حاجة جديدة هنايا. تمرين 12 عندنا المحصول وي دونك غادي نسبق في التمرين 12 عاد نهضر على التمرين 11 من بعد. حيت أنا عندي تقاطع مع المحور مع محور الأفاصيل مازال مدرنا فيه التطبيق، هدرنا عليه و التطبيق ديالو في السلسلة مازال مدرناه. دوك غنهضر على التمرين 12 عاد نرجع للتمرين 11. نبدا التمرين 12 الدورة العادية للامتحان الوطني 2014. دابا نمشي للتمرين 12. نعم كان دائما في إطار قصص اللي كنديرو هنايا في مايكروسوفت تيمز. زعما دائما أي حاجة كتقولو غادي نخدمو فيها. مثلا اقتراح طرح تمارين إضافية وغادي نديرو تمارين إضافية. نعم اللي غنكملو واخا. إذا غادي نديرو التمرين 11. دونك هنايا عندنا تمرين 12 طبعا عندنا اف دي اكس معرفة لكل اكس من مجال صفر بلس انفيني. دونك غناخدو الأعضاء على ليكون غادي تكون اف دابا معرفة. دونك غادي نختصر الأمور، غادي ناخدو اف دي اكس تساوي وكنفتح قوس واحد زائد إلين إكس أس 2 زائد واحد على إكس أس 2. فوالا هادي الدالة قلنا هادي في المجال صفر بلس انفيني. بون عطاونا التكاملات اللي غادي نسبق بهم. نعتبر التكاملين إي و جي هما هادو. دونك من واحد ل أو ديال واحد زائد إلين إكس دي إكس، و جي هي التكامل من واحد ل أو ديال واحد زائد إلين إكس أس 2 دي إكس. دونك السؤال الأول بين أن أش دو إكس كبيرة هذه دونك الدالة معرفة بالتعبير إكس إلين إكس دالة أصلية لأش صغيرة اللي هي واحد زائد إلين إكس. إذا دائما مع نفس الطريقة اللي كنا درنا في التمرين اللي قلنا ديال التمرين 10 نفس الشيء. دونك غادي نبداو باش نبينو. دونك نبين أن دليل نبين أن أش كبيرة دالة أصلية للدالة لأش صغيرة على المجال. طبعا عطاونا هما المجال صفر بلس انفيني. إذا ناخدو المجال ديالنا اللي هو صفر بلس انفيني ونقولو بأن الدالة بعدا طبعا نقول بأن الدالة عندنا قابلة للاشتقاق باش نقدرو نديرو الاشتقاق ديالها. زيرو بلس يعني كان عندنا اش كبيرة قابلة للاشتقاق. غنطلع هذا شوية باش يبان لكم. دونك ها هو لدينا دالة اش كبيرة دالة قابلة للاشتقاق على المجال اللي عطاونا هو صفر بلس انفيني. طبعا إذا صفر بلس انفيني ولكل إكس ولكل إكس بهذا المجال هذا لدينا دونك نديرو اشتقاق اش كبيرة بريم لإكس
يساوي إذا اشتقاق ديال إكس لين إكس. وهنا خصنا نديرو نردو البال بأن الاشتقاق هنا المطلوب هو وغنديرو جوج دالتين U فوا V، بحال قلنا U فوا V بريم لو تو بريم، يعني هي U بريم مضروبة في V زائد V بريم مضروبة في U، يعني في هاد الحالة غتكون عندي إكس بريم مضروبة في ln إكس زائد ln إكس بريم مضروبة في إكس. إذا غتعطيني كنتيجة ln إكس زائد واحد على إكس مضروبة في إكس، يعني كتساوي ليا ln إكس زائد واحد اللي هي طبعا أش صغيرة. إلا لاحظتو في المعطيات هنايا أش صغيرة التعبير ديالها هو واحد زائد ان إكس، إذا تساوي قدامها أش صغيرة إكس. صافي، وبالتالي عندنا الاستنتاج. وبالتالي عندنا أش كبيرة دالة أصلية ل أش صغيرة على هذا المجال. عندنا هاد الجهتين هي، وغنحاولو نستغلوها لاستنتاج قيمة استنتاج قيمة تكامل. ولا عطاونا هنا القيمة على الخط، دونك نستنتج أن إي كتساوي أو، إذا إي تساوي أو. دونك ها هو السؤال باش يبان لكم، ها هو إذا نستنتج أن إي يساوي أو، يعني هذا التكامل هذا كاين هنا راه كيساوي أو. دونك التكامل هذا أولا نكتبو التكامل هذا، دونك إي هو التكامل ما بين صفر ما بين واحد الأو. تمام، إذا التكامل من واحد الأو يعني واحد أو ثم عفوا أو ثم هنا عندنا واحد زائد ln إكس دي إكس. إذا غتساوي لينا قلنا دابا هاد واحد زائد ln إكس، هاد الدالة هادي متصلة على المجال واحد أو، إذا ننتقلوا لدالة أصلية، والدالة الأصلية ديالها راه عندي في السؤال أو في النتيجة للسؤال السابق. كنتيجة عندنا الدالة الأصلية هي أش كبيرة، دونك أش كبيرة هي إكس ln إكس، دونك غندخلها في داخل المعطوفات. طبعا ندخل معايا عن الجملة، دونك معطوفات إكس ln إكس ln إكس. طبعا المعطوفات كاينين بين واحد و أو. إذا نعوض، كنرجع لهاد السطر نعوض، دونك نعوضو بالعدد الأول أو ln أو ناقص واحد ln واحد. دونك أنا هنا كنعوض بشوية عليا باش نبين لكم الفكرة. إذا ln أو كتساوي واحد، إذا هي أو في واحد اللي هي أو، و ln واحد هي تساوي صفر، و صفر في واحد هي صفر، إذا تعطينا أو ناقص صفر، وبالتالي اللي هي أو. دونك وبالتالي هذا التكامل هذا إي هذا فهو القيمة ديالو كتساوي أو. دونك هذا فيما يخص السؤال الأول أو ألف ولا باء ألف، طبعا ممكن نعتبره ألف نيت. نكتب الأسئلة هذو على إثنين نيت. بون، السؤال الموالي نسميه اثنان، اللي هو باء هنايا. باستعمال مكاملة بالأجزاء بين أن الجي دونك بين، دونك لنبين أن جي تكامل الجي يساوي اثنان أو ناقص واحد. إذا هنايا اثنان أو طبعا ناقص واحد، هنايا هنا عطيني اثنان أو ناقص واحد، اثنان أو ناقص واحد، عطاوني اثنان أو ناقص واحد، عطاوني باش نلقى الكلمة هذه، عطاوني هاد الواحد زائد، دونك الجي عطاوني هو واحد زائد ln إكس أس اثنان، واحد زائد ln إكس أس اثنان، بمعنى
هاد واحد زائد ان اكس وسيدنا باش نفككوها ممكن نديرها على شكل جداء ديال واحد زائد ان اكس نضرب في واحد زائد ان اكس باش نخدم بهاد ان اكس الاصليه ديال هادي. دونك غادي نديرو نضع كما كنديرو اصلا نضع دونك او بريم ولا او بريم دو اكس او بريم يساوي نرجع ندير هادشي هذا نحاول نبين لكم الفكرة اللي كنهضر عليها. لدينا دونك لدينا الشيء هو اصلا تكامل لواحد الاو. الفرق بينه وبين هذا الاولاني هذا والسيتنا. دونك هادي نفككوه على شكل جداء ديال واحد زائد ان اكس مضروبة في واحد زائد ان اكس. فقط المسألة هادي هي اللي غادي ندير. كتبناها على شكل جداء واحد زائد ان اكس نضرب واحد زائد ان اكس هي نيت واحد زائد ان اكس وسيتنا. إذا غادي نوضع هادي هي او بريم وهادي في اولا هادي او بريم وهادي في راه بحال نفس الشيء بلا ما يكون شي واحد بان علاش هادي ولا هادي. دونك نوضع نبدا من الطرف نضع او بريم اولا او بريم دو اكس هي واحد زائد ان اكس كدالة أصلية هي U اللي كتساوي لنا دونك راه هي اللي بينا الدالة الأصلية ديال واحد زائد لين إكس هي إكس لين إكس بيناها و في غادي ناخدو حتى هو واحد زائد لين إكس كدالة أصلية غادي ناخدها غادي ناخدها في بريم اشتقاق بلوتو اشتقاق في بريم غيكون كيساوي الاشتقاق ديال واحد هو صفر والاشتقاق ديال لين إكس هو واحد على إكس واحد على إكس. فوالا دابا هادي عندي غنمشي نطبق المكمل الأجزاء كما درناها في الحصص السابقة اللي درنا الحصص الأولى حيت هضرنا على طريقة المكاملة بالأجزاء وشرحنا وخدنا تمارين كثيرة فيها. دونك حاولوا ترجعوا لدوك التمارين اللي درنا باش تمكنوا من حساب التكامل باستعمال تقنية مكملة الأجزاء. ونفس الشيء شوفوا الفيديوهات السابقة اللي درت فاش شرحت التكامل مكمل الأجزاء. دونك غادي نرجع للشيء غادي ناخذ كما قلنا الأصلية في الأصلية كنديروها في المعقوفات ناقص التكامل بون أصلية في الأصلية دونك كنديروها في المعقوفة. إذا أو في في هي أصلية في الأصلية إذا هي إكس لين إكس هي في واحد زائد لين إكس نسدو هاد المعقوفة هادي. إذا عندنا التكامل ما بين واحد و أو ثم ناقص تكامل. إذا أو فوا في هي ناقص هادي فهادي يعني في الإطار ديال التكامل ديالها. عفوا نصغرها شوية باش تبان لكم نضطر ندير هكا نصغروها ولا قدرت على نصغر غادي ندير إكس لين إكس دونك واحد على إكس في إكس لين إكس. شوفوا معايا راه هادشي اللي درت أو فوا في كيف هادي ناقص هادي في هادي يعني هي واحد على إكس لين إكس. إذا غادي نجي نكمل التبسيط ديال هاد التكامل دونك غادي نخليها غير هكا ماشي مشكل. هذا غنختزلو إكس اللي كاينة في الفوق هادي مع هاد إكس هادي اللي كاينة في التحت دونك غتبقى ليا واحد طبعا غتبقى ليا واحد. دونك
كتساوي لينا خصنا الآن كتكامل أو كمكاملة بالأجزاء خصنا التكامل ديال هذا واحد في إلين إكس، وإلا خصنا الدالة الأصلية ديال إلين إكس شحال غادي تكون كتساوي. خصنا الدالة الأصلية ديال إلين إكس شحال غتكون كتساوي. دونك التمرين هنا معطاوش لينا الدالة الأصلية ديال إلين إكس، لهذا غادي نضطرو نستعملو مكاملة بالأجزاء. واخا هي راه كنعرفو الأصلية ديال إلين إكس بوحدها، ولكن لا حيدت هاد الوحدة هذا. شوفوا معايا لا حيدت هاد الوحدة ندير الدالة الأصلية ديال إلين إكس هي إكس إلين إكس ناقص إكس. حنا كنعرفو هادي استعملناها في التمرين السابق، ولكن كمعطى ما عنديش هنايا. دونك غادي ندوز نخدم بها خدمة على هاد التكامل هذا، نخدمو على شكل أو بطريقة المكاملة بالأجزاء لنحسب هذا التكامل هذا. وغنديرو كاع بلون مغاير باش يبان لينا فين خدامين حنايا دابا. دونك التكامل عندي بلون أحمر. هاد التكامل هذا غنخدموه بالمكاملة بالأجزاء لنحسب التكامل لنحسب. كنبدا من اليمين لنحسب إذا لنحسب التكامل هذا. وغادي نجي هنا غادي نخدم على مكاملة بالأجزاء. نضع U بريم هي كنبداو بالحدودية اللي هي واحد. الأصلية ديالها U أو U ديال إكس غتكون هي إكس، و في غتكون هي إلين إكس، و اشتقاق في بريم غيكون هو واحد على إكس. إذن هذا التكامل اللي كنهضرو عليه هنايا غيولي كيساوي ليا أصلية في الأصلية. إذن نديروها في المعطوفة ها هي أصلية في الأصلية. إذن إكس إلين إكس ها هي في المعطوفة ناقص تكامل ديال واحد على إكس مضروبة في إكس. نكتبها هنايا تمام. واحد على إكس مضروب في إكس. هذا في إكس. إذن فهو يساوي يساوي معقوفات بقائية هي إكس إلين إكس ناقص. إذن هاد التكامل هذا اللي كاين هنا غنختزل إكس مع إكس. دونك هاد الإكس اللي كاين هنا في التحت غتختزل مع هادي اللي الفوق، غتبقى ليا واحد. والآن يمكن مباشرة نهضرو على الأصلية ديال هاد الدالة هادي تساوي. دونك الأصلية ديالها نديروها في المعطوفة. دونك إكس إلين إكس ممكن نجمع كلشي في داخل واحد المعطوفة اللي هي ناقص إكس. طبعا البعض غيقول لي فين مشات ناقص، ممكن نخليها هادي هكا ناقص المعطوفة ديال الآخر بحال هكا. بون احنا عندنا هاد التكامل هذا كما ممكن نكتبو في كل شيء داخل واحد المعطوفة اللي هي إكس إلين إكس ناقص إكس. دونك رجعنا لديك الهضرة اللي قلت لكم من قبل. بون منساش هذا نرد ليه طرفين ما بين واحد الأو. فوالا دونك ها هي ما بين واحد الأو. ميم شوز هنايا، ميم شوز هنايا نخلي فيها غير إكس، ولا ميم شوز هنايا من واحد الأو ديال إكس إلين إكس ناقص إكس. فوالا بون ها هو التكامل ديالي ديال من واحد الأو ديال إكس ديال واحد إلين إكس ديال إكس أو ديال إلين إكس. غنشد هذا ممكن نعاودو نحسبوه ولا نخليه حتى كاع من بعد غادي نرجعوه
لهاد البلاصة هادي اللي وقفنا عندها هنايا، البلاصة هادي ونحطوه بلاصتو ونديرو حساب ديالنا. بون جاي ولا ممكن نعوضو كما قلت لكم نحطو النتيجة النهائية ديالها. دونك جاي يساوي، إذا الأصلية الأولى ها هي، إذا جاي يساوي هاد القيمة هادي، هاد التكامل غنحيدو، أنا حاط الأصلية ديالو اللي لقيت هادشي اللي فيه القيمة ديالو. والآن مرحلة التعويض، إذا تساوي غنشدو هاد التعبير اللي كاين هنا نبداو نعوضو فيه. دونك المعكوفة الأولى، عفوا المعكوفة الأولى غنعوضو ناقص ونعوضو الثاني ونزيدو عليه. بون قلنا غنعوضو بالأو، دونك غنعوض هنايا بأو من الفوق، دونك أو إلين أو زائد عاملي واحد زائد إلين أو ناقص واحد في إلين واحد عاملي واحد زائد إلين واحد ثم ناقص هي، ونعوض في الأخرى اللي كاينة هنا. المعكوفة الأولى غتعطيني أو إلين أو ناقص أو هي ناقص في القاعدة طبعا واحد إلين واحد ناقص واحد. فوالا، دونك هادي نصغرها هكا باش تبان لكم، هادي النتيجة ديال التعويض. إذا نبدا تساوي، دونك غنبداو بالتعويض هنايا نحسبو كل حاجة بالقيمة ديالها. إلين أو، إلين أو هي واحد، دونك كتبقى ليا أو عامل لي واحد زائد واحد اللي هي جوج، دونك غتعطينا جوج أو. إلين واحد هي صفر، صفر في واحد صفر، مضروبة في هادشي كله هو صفر، دونك مشات ناقص. نفس الشي هنايا إلين أو هي واحد، أو في واحد هي أو، ناقص أو هي صفر، إلين واحد هي صفر، في واحد هي صفر، ناقص واحد هي ناقص واحد، مع هاد ناقص هادي غتولي زائد، ومع هاد ناقص هادي اللي برا غتولي ناقص واحد. دونك هاهي النتيجة ديال الجي لقيناها. دونك الجي تساوي 2 أو ناقص واحد كنتيجة ديال جي. فوالا قيمة ديال هاد التكامل. إذا غادي نمشيو للسؤال الأخير جيم مقسم على 3. حساب مساحة الحيز المحصور ما بين، دونك المهم الحيز عندكم في المعطيات اش من حيز اش كنهضر، محصور بين منحنى سي دي اف ومحور الافاصيل. دونك اول حاجة غادي نذكر بالقاعدة، نعلم ان ولا لدينا في هذه الحالة هذه القاعدة ديالنا ا مساحة الحيز غتكون كتساوي التكامل ديال، خدو مع البال، التكامل ديال القيمة المطلقة ديال اف دو اكس، المطلقة ديال اف دو اكس، فوالا اف اكس دي اكس. وما نساوش نضربو فاش في وحدات المساحة يو ا، غنضربو في وحدة المساحة يو ا. إذا غنمشي التكامل عندي ما بين واحد الأو، لاحظوا مع هاد واحد الأو راه جبتها من هنا، عندي إكس كتساوي واحد و إكس تساوي أو. إذا غادي نمشيو لوحدة المساحة، وحدة المساحة غادي نلقاها. دونك لدينا وحدة المساحة هي، وغادي ندير يو ا تساوي منظم اي ها هو في منظم جي ها هو، وغيعطينا المساحة بالسنتيمتر مربع. إذا منظم اي في منظم جي تساوي
ردوا معايا البال. أنا اش قلت؟ الضرب في ضارب. ضمن ضم إي غندير كاع متجهة plutôt dans l'action fonction voilà متجهة G donc I و G دونك غتساوي لاحظوا معايا واحد ضارب واحد راه باينة دونك غتعطينا النتيجة هي 1 سنتيمتر مربع. 1 سنتيمتر مربع. إذا ها وحدة المساحة حيدنا على جنب. غنمشي نهضر دابا على هاد التكامل هذا اللي فيه قيمة مطلقة، يعني غادي نمشي نحسب هاد التكامل هذا شحال كيساوي. دونك ملي نحدد قيمة هاد التكامل غادي نحسب قيمة التكامل هاد التكامل هذا غيكون كيساوي لي التكامل ديال اش قيمة مطلقة ل اف ل اكس، يعني اش قيمة مطلقة ديال هاد واحد زائد لين اكس أس 2 زائد واحد على واحد اكس أس 2. شفتوها هادي هاد التعبير هذا. دونك غادي نديرو بين قوسين واحد زائد لين اكس أس 2 زائد واحد على اكس أس 2. بون ها هنايا راه ليا دابا تساوي. باش نتخلص من هاد القيمة المطلقة غنشوف التعبير هنايا فيه أس 2 هذا موجب وهذا فيه أس 2 موجب وهذا موجب. إذا هاد المجموع ديال كله هاد التعبير هذا كله عبارة عن تعبير اللي هو موجب في المجال واحد هو راه موجب على ار. إلا جينا نهضرو على ار فهو موجب على صفر بلس انفيني بلوتو، هو موجب على صفر بلس انفيني كله، وبالخصوص هذا المجال واحد ل او. دونك هادي خصكم ضروري تشيروا ليها بانه كبر من صفر عاد تحيدوا القيمه المطلقه صافي. دونك خصني ضروري نكتبها عاد نحيد القيمه المطلقه. انا هنايا غادي نجي مباشره نكتب التكامل الصيغه ديالو كي غادي تكون وندوز مباشره للمرحله اللي جايه وكنري بحال الوقت. اذا تكامل واحد لين أس 2 ديال هذا هادشي اللي كاين في القيمه المطلقه. دونك هذا اللي كاين في القيمه المطلقه غادي نعاود سيليكسيوني باش يبان لكم. هذا غادي نحتفظ به هو نيت ونحسبوا التكامل ديالنا. دونك التكامل غيكون كيساوي نقدر ندير دالة الاصليه ديال كل وحده فيهم كما نقدر نفرق عليهم التكامل. يعني نقدر نفرق التكامل على هذا بوحدو الاولاني زائد التكامل ديال هذا الاخر بوحدو، يعني يكون عندي بحال هكا. شوف لاحظوا معايا كيكون عندي بحال هكا يساوي زائد تكامل ديال واحد فوالا غادي نحط هذا فوالا. دونك هادي فوالا هادشي اللي عندي. دونك غادي نمشي غادي يعطينا يساوي هاد التكامل هذا اللي كاين هنا. لاحظوا معايا غادي نديرو بلون اخر باش يبان لكم. هذا اللي بالصفر هذا راه حسبتوه، هذا تكامل اش كنهضر هذا راه محسوب ديال واحد زائد لين اكس أس 2 علاش يكون راه هو الجي. هذا هو الجي هذا هو الجي. دوكا يبقى لي التكامل ديال واحد على اكس أس 2 من واحد ل او دي اكس. هذا بوحدو غادي نحسب، اما هذا هو الجي. وغادي ندير الشيء زائد اصليه ديال واحد على اكس أس 2 باينه معروفه اصليه. دونك نديرها في معكوفه مباشره هي ناقص واحد على اكس. نديرها بحال هكا سيتو معكوفه فوالا. دونك غادي نزيد الاطراف ديال المجال حتى من فيه هو واحد ل او. دوك الاطراف هما من واحد ل او هي غتعطيني النتيجه النهائيه هي هاد القيمه ديال الجي هي او ولا بليتو هي جوج او ناقص واحد. راجعوا للسؤال السابق غادي تلقاوه ها هو جي تتساوي جوج او ناقص واحد.
ثم ناقص نفتح قوس، وأنا دابا غادي نعوض هنايا بالأو، دونك و ناقص واحد على أو، ثم ناقص مع ناقص عطيني زائد واحد على واحد. غير باش نبين الأمور كيف دايرة. فوالا، دونك غادي نمشي نحيد الأقواس. دونك كتساوي لينا جوج أو ناقص واحد زائد واحد على أو ناقص واحد. إذا النتيجة النهائية غتكون هي جوج أو ناقص جوج زائد واحد على أو. إذا تساوي جوج أو ناقص جوج زائد واحد على أو. فوالا، وبالتالي المساحة ونديرو مباشرة أ تساوي، إذا عندي هاد القيمة هادي غنديرها بين قوسين ونضربها في وحدة المساحة اللي هي واحد. يعني في هاد الحالة غادي تكون عندي هادي، هي باش نبين لكم ننزل لتحت، ونضربها في وحدة المساحة اللي هي 1 سنتيمتر مربع. دونك 1 سنتيمتر مربع. وهذه هي المساحة ديال الحيز المحصور اللي مطلوبة هنايا، هي محصورة ما بين منحنى سي ل اف ومحور الأفاصيل والمستقيمين إكس يساوي واحد و إكس يساوي أو. دونك غنتوقف هنايا عند هاد الحد. نستمروا في الحصة المقبلة، وكما كنقول لكم أي تساؤل ولا أي حاجة غادي تطرحوها صيفطوا عليا هنايا في مايكروسوفت تيمز، وغادي نتلقى جميع الأسئلة ديالكم. فهمنا؟ دونك فوالا، غادي نوقفو عند هاد الحد هذا إلى الحصة المقبلة. الحصة المقبلة